وبعدين معك انت. لك انت اللي بعدين معك. لك انا كم مرة قلت لك لا تردي على سؤالي بسؤال؟ وانت لا تسألني عن شيء بتعرفه. انت شو بدك؟ انا بدي اياك زوج واب. ليش انا شو؟ انت لا هاد ولا هاد. بابا ولك خرسي بقى، خرسي. بابا بدي ايدك علي، بدي انا ماني بلطشت ابوك. سمعانين شايفين بعينكم؟ بدك تضربني. بابا مو بس نحن سمعانين، البناية كلها عم تسمع. لسه بتسألوني ليش عم هجم البيت؟ شوفت عينكم.